السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ليفل 6. عندنا 3 موتور اللي تيخدموا. الاولاني تيديماري ديماراج اتوال تريونغ، الثاني تيديماري ديماراج روتوريك دو طون يعني باغ اليميناسيون دو جروب ريزيستونس روتوريك دو طون. دونك troisième موتور تيديماري ديماراج ديريكت. دونك فاش نوركو على الاس 1 تيخدموا لي دو موتور ام 1 و ام 3. ابري فاش نوركو على الاف سي 1 تيخدم ليا الموتور الثاني ديماراج روتوريك دو طون. من بعد فاش نوركو على الاف سي 2 تيطفى ليا الموتور الاولاني، وفاش نوركو على الاس 0 تيطفى ليا الموتور الموتور الاولاني هو الموتور الثاني. دونك هادشي اللي كاين. دونك غادي نشوفو ديريكتومون لابارتي دو كوموند. لابارتي دو بويسونس راه ساهل. دونك كتشوفو ديماراج تريونغ، دونك غادي نديرو لي ديبار ديالو بسيكسيون بورت فيزيبل دي كونتاكتور ديالو بروتيكسيون ديالو. بالنسبه للدوزيام موتور حتى هو ديماراج باغ ايمياسيون دو جروب ريزيستونس روتوريك دو طون. دونك حتى هو راه ساهل، راه ديجا كاين فيديو في لاشين نيت ديالي تيشرح هاد الديماراج. ديماراج ديريكت خلاص راه هو ساهل فيهم. دونك بلا ما نديرو لابارتي دو بويسونس ندوزو ديريكتومون لابارتي دو كوموند اللي غادي ناتاكيوها دابا. دونك لابارتي دو كوموند غادي نبداو الفاز ديالنا. دونك هاد الفاز اول حاجه تنديرو فيزيبل ديال بروتيكسيون كونتر الكورت سيركوي. موراها تنمشيو تنديرو لي كونتاك ديال لي ريولي تيرميك ديال الموتور بثلاثه، باسكو عندنا ثلاثه الموتور. دونك غادي نديرو لهم لي كونتاك ديال لي ريولي تيرميك ديالهم بثلاثه. فوالا دونك هنا سالينا. دونك عندنا واحد الاس زيرو اللي هي تعتبر اري توتال، تطفي ديال كلشي. دونك تطفي الموتور الثاني والموتور الاولاني. دونك نحطوها جوست من بعد من هاد لي رولي لي كونتاك ديال لي رولي تيرميك. وموراها دونك ديك الساعه غادي نديرو لي كونتاك الاخرين ديال الكوموند ديالنا. دونك غادي نديرو واحد ديفيرجونس من هنا. داكوغ. دونك باش يقدني ليسباس حيت ما بقاش عندنا ليسباس بزاف هنايا، دونك غادي نحاول نطلع شي شويه الفوق. غادي نبدا من هنا. دونك اول حاجه غادي ناخذ بوطون بوسوار مارش. غادي ندير ديماراج اتوال تريونغ. فوالا. دونك عندي الكا ام 1 13 14. فوالا. نقدروا نديرو ديماراج اتوال تريونغ العادي ولا اتوال تريونغ سبيسيال، دونك اللي بغيتو ما كاينش مشكل. دونك انا في هاد الاكزرسيس هذا غادي ندير اتوال تريونغ سبيسيال. دونك بالنسبه ليا باش نصايبو دونك غادي ندير هكا كا ام 2 13 14 هو المانتيان ديالو. وغادي نتبازا على الاطوال هو الاولاني. دونك باش نوريك على الاس 1 3 4 غادي ناسيوري الخدمه ديال الاطوال هو الاولاني. دونك الاطوال غادي ندير فيه الكونتاك الفيرمي طومبوريزي ديال كا ام 1 اللي تنسميو 55 56. داكوغ. من بعد منو تندير الكونتاك ديال الفيروياج ديال كا ام 3 61 62. وموراه غادي ندير لابوبين ديالي. دونك هذا بالنسبه ليا الاطوال. على سبقت الاطوال هنا. دونك اين فوا توريك على هاد البوطون بوسوار مارش، دونك اول حاجه غادي يخدم لي الاطوال. الا ما خدمش الاطوال ما عمر هاد الكونتاك ما غادي يتسد، وبالتالي ما عمر الشيء الاخر ما غادي يخدم. دونك هنا باش تنبروتيجيو الموتور ديالنا. باغ كونطخ الا خدم ليا الكونتاكتور دو لين وما خدمش ليا الكونتاكتور ديال الاطوال،
يقدر يبروفوك ليا بروبليم ابخي ديك طومبوريزاسيون ديال 3 سكوند يخدم ديريكتومون الموتور اون تريونغ ويدير لي ديك لابيل دو كورون اللي كبيره اللي على قبلها درت انا اصلا هاد الديماراج ديال ايطوال تريونغ. دونك هاداك الشيء علاش هاد الشيما احسن من الشيما البازيك اللي كنا شفناها في الفيديو اللي قبل. دونك هنا غادي نديرو البوبينه الثانيه اللي تنديرو بها الكوموند ديال لا لين كونتاكتور ديال لا لين دونك اللي هي الكا ام 1. ومن هنا غادي ناخدو باش غادي نديرو البوبينه الثالثه اللي تنديرو فيها الكوبلاج تريونغ. دونك غادي ندير ليها الكونتاكت طومبوريزي ديالها مع هذا. دونك تا هو الكا ام 1 اللي غادي تكون سميتو 67 68. جوست من بعد منو غادي يكون عندنا الفيروياج الكتريك. دونك الكا ام 2 61 62 فوالا. دونك هنا غادي يتلاقى فوالا ومن تحت منهم راه كاينه ديريكتومون لي رولي ديالنا لي بوبين ديالنا سمحوا لي. دونك هذا بالنسبه للموتور الاولاني. دونك كملنا لابارتي ديماراج ديالو. شكون اللي تيخدم ليا مع الموتور الاولاني؟ تيخدم ليا دونك الموتور الثالث. دونك الموتور الثالث باش غادي ناسيغ الفونكسيونمون ديالو دونك سي فاسيل. نقدر ناخدها من الفوق نيت هنايا نقدر ناخدها من التحت ما عندناش مشكل. دونك لوسونسيال هو انه يفو تيخدم الاطوال تيتسد هاد الكونتاك هذا داكوغ. يفو يتسد هاد الكونتاك هذا غادي يخدم ليا هاد الكونتاكتور دو لين وغادي يخدم ليا مع حتى هذا فاهمين. دونك وغادي يخدم ليا مع حتى هذا. مي هذا في اشكال هاد الموتور الثالث هو انه ما خصوش يبقى مكونيكتي مع دوك. دونك غادي يطفاه هو بالاف سي 2. دونك باش غادي ناسيغي الخدمه ديالو غادي نجي من هنا من الفوق وغادي ناخد ان كونتاك ديال الكا ام 2. الكا ام 2 ديجا راه مركبين فيه حنا واحد البلوك اوكسيليير هنايا. دونك اللي هو خدين منه هاد الفيروياج 61 62. دونك باقي عندنا فيه واحد 53 54. هذاك 53 54 ديالنا هو اللي غادي يخدم ليا انا هاد الكونتاكتور ديال البوبين ديال الكونتاكتور ديال كا ام 3 اللي تيديماري ليا الموتور الثالث. دونك غادي بويسكو راه الاطوال غادي يطفى قبل ما غادي يطفى هذاك الموتور الثالث. دونك خاصني ندير ليه واحد المانتين اللي غادي اسوري ليا يبقى مانتيني الباساج دو كورون فيغ لا بوبين. دونك كنسميه كا ام 4 13 14. هذا هو الموتور الثالث. جوست من بعد هاد المانتيان دونك خاصني ندير البوطون اللي غادي يطفي ليا. دونك بالنسبه للبوطون اللي غادي يطفي ليا هي الفان دو كورس اللي سميتو اف سي 2. دونك 1 2 هو اللي تيطفي ليا هاد الموتور الثالث. دونك مفيش شي حاجه صعيبه. دونك هذا هو بالنسبه لي الموتور الثالث. بالنسبه لي الموتور سيدي الثاني. الموتور الثاني تيخدم ليا بالاف سي 1 واش يطفى ليا بالاف سي بالاس 0. دونك غادي ناخدو من هنايا ما فيه حتى شي مشكل هذاك ساهل كاع. دونك الاف سي 1 3 4 هي تتخدمو. هذا الكا ام 5 13 14. دونك هذا الماتيان ديالنا فوالا. وهنا غادي نهبط ديريكتومون عند لابوبين ديالنا. دونك دابا بقى ليا ندير لي بوبين ديالي باش ما نطولش الفيديو. دونك غادي نوقفو وندير لي بوز حتى كنرسم لي بوبين ونكملو ان شاء الله. دونك انا رسمت لي بوبين ديالي. دونك هنايا عندي الكا ام 1 هادي هي الكا ام 2 هادي هي الكا ام 1 هنا الكا ام 3 هنا الكا ام 4 هنا الكا ام 5. دونك هادو هما لي بوبين ديالي. بالنسبه لهداك السامبول اللي موالفين تنديروه ديال الكارو اللي تي انديكي ليا كونكوا راها رولي طومبوريزي. دونك اللي تديروا لي نتوما بحال هكا. هذا ما غاديش نحتاج نمثلو حيت انا مستعمل دي كونتاكتور ماشي دي رولي. دونك هادو كلهم سون دي كونتاكتور كلهم ديال لي بويسونس. دونك هذا كونتاكتور اللي تيدير كوبلاج اطوال. هذا كونتاكتور دو لين
واللي هو اللي نكفوق منه هاد البلوك طومبوريزي، دونك ما يحتاجش انا ندير فيه هاد الكروه. هادو سو سون دي كونتاك عاديين تاهما دو بويسونس اللي تيدير كوبلاج تريونغ، اللي تيديماري الموتور الثالث، اللي تيديماري الموتور الثاني. دونك بالنسبه لينا هذا ام 2، هذا الام 3، وهادو 3 ديال الام 1. اللي باقي عندي هنا، اللي باقي ناقصني هو الموتور الثاني راه تيديماري ليا إنا ديماراج، تيديماري ليا ديماراج روتوريك دو طون. دونك خاصني نزيد فيه واحد، هاد الموتور خاصني نزيد فيه واحد البوبينه واحده اخرى ديال كا ام 6 اللي تدير ليا ليليميناسيون دو جروب ريزيستونس روتوريك. دونك هذيك باش غادي نزيدها، دونك غادي نزيدها هنايا فهاد الكونتاكتور نيت هذا، هاد الكا ام 2 راه حيت باقي فيد هنايا، ما ركبت فوق منه حتى شي حاجه. انا ركب فوق منه واحد البلوك طومبوريزي اللي غادي نسميه كا ام 5 67 68 ديالو. ابري ديك 3 سكوند ديال الديماراج غادي يفرمي ليا هاد الكونتاك اللي غادي يدوز ليا الضو البوبينه ديال الكونتاكتور اللي تيدير ليا اليميناسيون دو جروب ريزيستونس روتوريك. دونك هذا الكا ام 6، هادو بجوجهم ديال الموتور الثاني. الموتور الاولاني فيه 3 والموتور الثالث راه فيها واحد هاد ديماراج ديريكت. دونك هادشي اللي كاين عندنا. دونك هذا هو التخراج بالنسبه لينا كامل. غتلقاو التصويره ديال هاد الشيمه كامله مصوره مزيان في الجروب ان شاء الله ديال الفيسبوك. دونك الا دخلتوا ليه ان شاء الله تلقاو التصويره كامله واضحه. الا بغيتوا تدخلوا، الا بغيتوا تدخلوا للجروب دونك ديال الفيسبوك، تحطون في كل تمرين تتحطوا فيه، كل تمرين تتحطوا فيه لي سوليسيون ديالكم اللي لقيتوهم نتوما، وانا تنصححهم وتندير فيديو تنشرح لكم الاغلاط اللي درتوهم. هذه ان شاء الله الا بغيتوا ديروها مرحبا، مكاينش مشكل. تبارك الله عليكم والله يوفقكم.